البنات كي درتو لاباس عليكم؟ نتمنى نهاركم يكون مزيان ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله بغيت نصور معاكم مسمنات معمرين بالخضره ومقرمشين تيجيو غزالين. نبداو ان شاء الله. غناخذوا كاس الحليب يكون بحراره المطبخ وما يكونش بارد، ما يكونش سخون، عفوا يكون بارد بحراره المطبخ، ما يكونش من الثلاجه. ونزيدوا كاس الماء من الروبيني حتى هو ما يكونش سخون، وغادي نزيدو معلقه صغيره ديال الملحه، وغادي نزيدو عليها بيضه ونبداو نخلطو. غنبقاو نخلطو حتى غادي تطلق لينا ديك البيضه مع العناصر كلها. من بعد ما تجانسوا لنا المكونات دابا نزيدو معلقه ديال الزيت، غير معلقه، ونخلطو نكبو معلقه ونخلطو، نحركو شويه بين ما دخل الزيت مع العناصر الاخرى. ودابا غادي نزيدو الطحين، عندنا 500 غرام. حنا غنخلطو ونشوفو جاتنا هي هذيك، حنا صافي غادي نحبسو، بقى ناقص غادي نزيدو شي حاجه. البنات ها هي العجينه من بعد ما جمعناها، هي غطيتها بالسلوفان وغنخليها تطلق، ما تخمرش، غير تطلق شويه على ما نوجدو الحشوه ديالها. والطحين راه زدت ليا 500 غرام، نص كيلو، وزدت معلقه هي اللي زدت عليها. غنخليوها دابا تطلق وندوزو للحشوه ان شاء الله. حلو مالح مع زكيه. ودابا غادي نحتاجو في الحشوه زلافه البصله مشلضه، زليفه الفلفله ملونه، اللي متوفر عندكم، اللي عنده على الخضره يديرها ماشي مشكل، صافي انا عندي ملونه درتها، واللي عنده على الخضره يديرها. عندي زلافه ديال الطون، عندي زليفه الفرماج اللي نديرو في الحشوه لداخل، عندي شويه الزيتون مقطع وشويه الربيع مخلط والزيت ديال الطون، فصلته على الطون، خليت الزيت بوحدو باش نشحر به. والعطريه عندي مليحه، معلقه البزار، معلقه ديال السكينجبير، معلقه الخرقوم، ربيع معلقه ديال الكمون باش ما يديرش لنا المروره، معلقه ديال التحميره، والعطريه ديال الحوت. راه تجي زوينه في الحشوه، ومطيشه الحك ضروري حتى هي تنديروها. دابا غادي ناخذوا البصله نديروها في المقله، وغادي نزيدوا عليها الزيت ديال الطون به تنشحر انا. من بعد غادي نشحروها حتى الدبال. البنات ما بغيتش نطول عليكم هاد التشحار هادي، اللهم هنا الدبال البصله، غادي نزيد عليها الفلفله وغادي نشحرهم مزيان حتى يهبطوا، ونزيد العطريه، وملي يدبالوا مزيان نرجعوا نتلاقاو. حلو مالح مع زكيه. البنات من بعد ما شحرنا هذا الفلفله، سمحوا لي، الفلفله والبصله، عاد زدنا عليها التوابل حتى تيدبالوا باش ما تتحركش لنا العطريه. دابا غادي نزيدوا عليها الطون، باقا سخونه، وغادي نزيدوا عليها الطون، ونزيدوا الزيتون، ونزيدوا دابا الربيع انا تيعجبني نخليه حتى الاخر باش تبقى نسمتو زوينه، ما تيتحركش، يعطي واحد المذاق زوين. وخلاص. والفرماج نخليوه حتى تنبغيو نعمرو، عاد تنديرو في الحشوه لداخل، ونخلطوا هادشي مزيان تيتجانسوا مع بعضياتهم. بغيت نقول لكم العطريه الحوت تجي واعره، تعطي واحد المذاق زوين بزاف، ما تستغناوش عليها. عادي شري شي قدر صغير تعطيك 3 دراهم 4 دراهم، علاش ما قديتي تشري ديروها تجي زوينه بزاف. وبالنسبه للخضره اللي تيبغي شي حاجه يزيدها ماشي مشكل، اللي بغى يزيد خيزو، اللي بغى يزيد القرعه محكوكه، اي نوع الخضره تيجي زوين في هاد الحشوات هادو. ودابا ملي سالينا الحشوه يلاه معايا دابا للتعمار ان شاء الله. حلو مالح مع زكيه. البنات بعد ما طلقت العجينه انا قطعتها على 6 طروفه، قسمتها على 2 وكل طرف قطعته على 3، يعني عندي هنا 6. دابا غنبداو ان شاء الله. ما غنديروش الزيت، غنستعملوا غير الطحين، نغبروا غير الطحين.
ملي تيبداو يبانو دوك الفقاعات في العجينة صافي عرفوا العجينة بالله راها زوينة ومدلوكة، لحقاش الميكا تدلك راسها هي تتلعب دورها معاها. ونسيت ما قلت لكم هنا الزبدة راه ضروري منها مذوبة باش غادي نبيها غادي نلويو، ما غاديش نستعملو الزيت، غادي نستعملو الزبدة، ضروري منها. من بعد ما طلقناها غادي نهزو الزبدة دابا وغادي نبداو ندهنوها، غادي ندهنو مزيان من الجناب ومن كل شيء، ما نخليو حتى قنية بلا زبدة، من الوسط ومن الجنيبات ومن كل شيء، لحقاش الطوراق ديال العجينه تيكون بالزبده، والزبده ماشي مشكل تكون سونطرال، واخا ديري تاع البواطه ديري تاع الطوراق ماشي مشكل، اي زبده عندك. ودابا غادي نبداو نلويو، نديروها بحال شكل الرغيفه، نبركو عليها من الجنيبات هكا مزيان، نقادوها بحال هكا، نرجعوا الجهه الاخرى نطرقوا القناه مزيان، وضروري الزبده عاوتاني نضربوا الزبده من هنا ونعاودوا الجهه الاخرى حتى هي بالزبده، ونردوا هاد الجهه نطويوها رغيفه نيشان بحال شكل شي ظرف بحال هكا، والجنيبات نجمعوهم باش ما يبقاوش لنا على برا، صافي بحال هكا ونحطوها ونهزوا الاخرى نفس الطريقه. من بعد ما سالينا الثانيه غادي نهزو الاولى ونحطوها في قلب منها الوسط، وغادي ندهنوها بالزبده، ندهنوها مزيان، وغادي نرجعوا عليها هاد الجهه ونرجعوا الجهه الاخرى ونعاودوا ندهنوا عاوتاني الزبده، ندهنوا هاد الجهه والجهه الاخرى صافي، ونشدوا الجوانب ديالها ونجروا ونرجعوا الوسط ونجروا الجهه الاخرى ونرجعوا الوسط صافي، ونحطوها تطلق بحال هكا. نديروا نفس الطريقه كل جوج في وحده، ملي نلويو الاولى نطلقوا الثانيه ندهنوها بالزبده نديروا في قلبها الاخرى ونلويو عليها ونحطوها عاوتاني نديروا الجوج الاخرين. ملي نسالي ان شاء الله نتلاقاو. حلو مالح مع زكية. من بعد ما طلقات لينا العجينه انا رجعت الاولى اللي صايبت الاولى، دابا غادي نبدا نطلقوها. من بعد ما طلقناها غادي نقسموها على 4 بالجره ديال البيتزا، نقطعوها مقاده، نهزو طرف منها وغادي نقادوه بيدينا مزيان من القنات ونبركو على القنات مزيان حتى يتقادد ما بين يدينا، وغادي نهزو شويه الحشوه ونديروها في الوسط وما نقيسوش الجناب باش ما يتقاسوش لنا باليدام ويتسدوا، غير الوسط نقادوه صافي، ونهزو شويه الفرماج
نديروه من الفوق نغبروه عليها، واللي ما بغاهش ما تيبغيش الفرماج بلا ما يديرو خليها هكاك عاديه. صافي نهزو هاد الجهه نلويوها عليها، ونحاولوا ما نقيسوش الجهه الاخرى باليدان، نمسحوا يدينا باش ما نقيسوهاش، ونهزوا الجهه الاخرى نرجعوها من الفوق. صافي ونسدو نقرصوها من الجناب باش تسد، نبركو عليها مزيان. وهاد القنيتات غادي نبركو عليهم مزيان، نديرو شويه الطحين باش ما تلصقش لنا العجينه، ونبركو عليهم مزيان ونقطعوهم صافي بحال هكا، ونحيدوهم بالجرار باش ملي طيب غادي تجينا الطوريقه باينه من الجناب، ما يجيوش مسدودين. صافي ونحطو في اللاطه ونعاودو وحده اخرى. ملي نبغيو نحطوها في اللاطه الملاقيه ديروها من التحت باش ما تبانش لينا. وهنا قربت لكم الكاميرا باش تبان لكم واضحه كيفاش تنصايبها بنفس الطريقه ديال الاولى. حلو مالح مع زكية. من بعد ما كملناهم ضربت صفر بيضه مع نقيطه الخل ودهنتهم وشرطتهم بالموس. ما تشرطوهم حتى تدهنوهم باش داك الدهين تيسد دوك الشريطات حتى يدهنوا عاد شرطوهم، وتدخلوهم نيش راه ما يخمر ما والو ديريكت للفران، لحقاش الفران خصو يكون سخون. ملي تدخلوهم ماهلوا عليهم. حلو مالح مع زكية. وهذا هو الشكيل ديالهم من بعد ما طابوا. شوفوا كي تيجيو واحد اللوين مذهب فيهم وزويونين، واحد الرويحه طالعه ما نقول لكمش. سمعوا التقرميشه، سمعوا. دابا غادي نحلو معكم وحيده. هانتوما كي تيجي الشكيل ديالها من الداخل مرقين، واحد الرويحه فيهم زوينه. وما تعكزوش، غير جربوهم البنات ما تعكزوش. والى فيديو اخر ان شاء الله.